غريب قوي المريض اللي بيعمل عملية ويقولك عملت اللحمية، هو مش عارف فين بالظبط ولا تأثيرها ايه. انت لو مشكلتك في الأنف، في لحميات متعددة، وفي الأنف، وفي جدار الأنف، وفي قرنيات، وفي حاجز أنفي، وفي جيوب أنفية. لو مشكلتك في البلعوم، في جدار البلعوم، في اللهاء، في سقف الحلق، في اللوز، حاجات كتيرة. المهم ان انت لما تعمل اجراء تبقى عارف اسمه، وعارف هيتعمل فين، وعارف النتيجة المنتظرة، حتى علشان لو ربنا ما أردش الشفاء بالإجراء يبقى معاك اسمه، عشان لو هتقابل دكتور تاني تبقى عارف انت عامل ايه. دي حاجة مهمة قوي في مريض الشخير والاختناق أثناء النوم، ان هو يبقى فاهم الإجراء بيتعمل فين وليه وايه النتيجة المنتظرة.